سلام غامي كبرات كبران لوم دمنا بهم زحرنا يم وانا ونقداس المعبال تاتكم سعي بوارينا لنا تمزابلتين حمشة غرمتي اب كيندا ياكل زبل سلفي اب مقله اب زسمع زلوان بريزيدنت تادس ملاشيبوم منكست حزنا امبر فريسنا اين واغاين زبل بريزيدنت غزاو محدار تግራይ ليتنا جنرال تادس وردم حيال منكستي نلالاونت مخبارن كساب هندي اقداسي مخانو اسميرولم اب كتم اكسوم اب استخيد مرها غبري معالتي سوا تግራይ مدرز اسمع بريزيدنت غزاو محدار تግራይ ليتنا جنرال تادس ورده بزعبه هلو خنتات منكست سنت تግራይ ناي قدن كنص الله زبل خوينم دحري سمعنت بريتوريا استرغاغ منغستي كهلوا بمغبار اب عبي سغات كمتركب غليزم اتي منغست البا مخان ان تግራይ لوطي كم زيمصن بانصارو غنا حزبي زبلعن ستنسينم حقي تدفيرم تمرتن طعنان تقاريصو خبيد صقم كمستاتو جنرال تادس ورده ارديوم اجي منغستي كلونا زخلو القناتات عدل يفطر الله بالسجار نخلل عدل كنفطر نخلت ما حكش هلونا كشاز جبرنا من حدارك شاز كلونا كشاز جبرنا من حدار تفعل لي شكرات كله يخير بزخونا ما قدقن من حدار عالوا كين خون تتنكينا نزلنا تلقيفنا تدقاقفنا كنخيك شاز خارنا كابزي وطعي أتصالي زخونا حدقا نموقات يخون أتصالي زخونا قبوات أتصالي زخونا لؤخات لك خمتي بزح سر ززارو قلاتنا ونزارو قداي تنفانا قلتنا قداي لعلاو قزعاتنا زملكت أتصال الأخات أتصال زي تماخذ الأخات من ستسامون منقستي حيزكا كم معنوت أخالي مراسل كم كالي كنواقعي نخلي سوكا من توقي إلا كنواقعي نخلي بمسارة علي بريتوريا خونا بزخون عينة منقد يزل على الحوتو تግራይ بزي منقس النتواقع يبلون زبالة بريزنت تادس وردم عبا تግራይ كتكر زفتن زول منقستي دقفت خطخون بزبالة مسأوعة تقريبي قداي تمزابلتي كابتون قول في ساقماتنا حدا مخوان بمقلاز ازي حتو زي بزي فتح كغزل كم زي قبايو اسميرو لزولم قداي تمزابلتي كاب قداي الالونة تغزات تግራይ زفلا يخونن كبل قليسم اتي وانانو قلفن زي تفزم زبال قداي تمزابلتن قداي تفنقلتن قداي الالونة غزاتني بمبال زوم خلت حسابات بحدا كرايو كم زلوهم اردي زلم كاب سمعنات بريتوريا زي تتجبروا بزحات نتبتات كم زلو دحري مقلاص اتي قندقن موصا حيلتا كاب مريت تግራይ مخبار الالونة المخانو ارغاغيسم زوم قدايات نمفتح بزقبر زتن درجر حيال دمسي كلوا كم زي خاله حبيرم منغس حزنا اينا نواغا امبر فريسنا اين واغا انزبل بريزنت تادس وردم حيال منغسين الالونة مخبارن كساب خندي اقداس مخانو زري كم زخونه حبيرم نزوم صقمات مفتح دما تግራይ بوشتا حدنتا اتكلا من حزبا زغلغل حيال ماخلاي منغسي كتانس كم زلوا ملختي احلفوم ازي دما نتي اب غزيو زنبره ممحدار غزيو ممحدار تግራይ نمدغاف زقرب صاوعيتم بحزيرو جنا تادس ورده غداي تمزابلتن لالاونتن تግራይ هلاون زي هلاون زوسنو قلفي حتوتات مخانم ازوم حتوتات فتح نخرخبو دما تግራይ قدم كل حيال ترغاغعن منغسي كلوا كم زغبا اتريرو غليصوم وسيخو دما تግራይ كابزي ساقم نخطوز حتوتات مزابلتي قدال الاونتن بسلاماونت بوليتيكان مفتح كل نجر ماخل زخون منغسي كلوا كم زغبا اتري تزاريب زلم سلازخونه دما حزب سراويت المرحنتن تግራይ حدنتو اتكلم نزي صعري كدغفن منغسي زغبر زلو صعري كتحبابرو صاوعي تقريبلم ازي خمزيلن هالوي اكل اب حمشه خرمتي اب قيندا بزبل مري حسب اب كتمام مقله سلماو سلفي ناتخايدم ابزي سلفي زتفلالي چرحتا سلفنياتات حيزوم زوص خوينم كابتوم چرحتات دمام سنتات حزب تግራይ يبقع ريساتات نغوزرنا عين نبرن يبقع عب وررتي زلو حزبنا حرايوزا غزاتاوي حدنت تግራይ يكبر ياكل دمزي تمزابلتي سماع ياكل حمشي خرمتي اب كندم ناب عدنا نملس قداي مدرادتي اينخون قداي مدرادري اينخونن ناب بيتنا ملسونا زبلون خالوتن يركبوم إيران نكواتار سعودن أومانن نترامب رخيبن إسرائيل متقعتي توكب بلالا كنقرالا شمقلنا سديدام نزيز بلد دما ناي كواتار وصا قدام منستر قبال قال حزي اب الجزيرة انجليش لايف مجلسي اب ذهب الأوانيم
ኣብ እዋናዊ ኩነታት ኣገዳሲ ምዕባለታት ኩናት እስራኤልን ኢራን መሰረት ብምግባር ሓደሽቲ ምዕባለታት ክንቐርበል ኮይና ተኸታተሉና ድማ ኢራን እቲ ኩናት ጠጠው ኣብሉለ ኢላ ትምሕፀን ከም ዘላ ግልጽ እናኾነ ይኹን እምበር ሎሚ ዕለት ሃይፐርሶኒክ ሚሳይል ናብ እስራኤል ሰዲዳላ ሓይሊ ኣየር እስራኤል ኣብ መላእ ኢራን ዝረኽቦ ዘሎ ናይ ሓይሊ ኣየር ልዕልና እቲ ዋኒን ንምውዳእ ዓብዪ ዕድል ኮይኑሉ ኣሎ ምናልባት እውን እቲ ዘይድገም ዕድል ተገይሩ ዝውሰድ ዘሎ ናይቲ ናይ ኢራን ስርዓት ወታደራዊ ዓቕምታቱ መልእኻ ንምምኻኽ ሕዚ ቴህራን ይኹን ካልእ ከባቢታት ግዛት ኢራን ብፍላይ ድማ ምዕራባዊ ክፋሉ ዲፌንስለስ ኮይኑ ዘሎ ናይ ውግእ ጀታት እስራኤል ኣብ ኢራን ሰማይ ከም ድላይንን ዝዛውና ዘሎ ድላይን መሰረተ ልምዓት ይዕንዋይን ዘሎ ህንፃታት የባርዓ ሓለፍቲ ቅንፅላይን ዘሎ ተዋጋእቲ ኣውሮፕላናት ሚሳይል መምረቲ ማእኸላት ስቱራት ሚሳይል ተሸከምቲ ተሽከርከርቲ ላውንቸራት ገና ኣብ መሬት ሰፈረን خلفن اندهلوا يعنواين زلوم نحالي ميزان مزبعة كم استفتر بقلسي ناترأي زلوم بانصارو إيران إسرائيل متقع ممارستات دعمي سببتي خوينوم يمزلوم ناينو وحراقة بلاستيك ميسايل دربيا كساعة ودس أنمات اندات سبيت غترغترين أير تقعات تقالعو كم زخونا يزقل زلوم اتي بحتا وخلتا دما ببزحي مونج افتراي خوين زلوم كسام عازيو اندع اي تفلت انيم كساب حزي بغوصرينا بسلستميتن سبعان كوابي ميسايلاتنا بمدر إسرائيل زوانجافت إيران كابز لو واشحات ميسايلات وشتي ابتينا ايران اسرائيل رحقات كيلومتر رينج 1500 كيلومتر ناي مبصح عقمي زلوم وغزري بتعم وحدات تحت 1000 مخانميو نا امريكا انتليجنس ريبورت زحبر زلوم كابزي وشتي تي ربع زخون اسرائيل ابزي 4 معلت عنياتو يام ابتن مونጨፍቲ مخايناتو بزحلون كلهم بزخونه اب قطري افلالاي كله يخلي ግን ኢራን በብመዓልቱ አማይት ሚሳይላት እንዳተኮሰት ብዙሓት ክትጸንሕ ትኽእል ዲያ አይኸውንንም ክብል እውን ይገልጽ እቲ ናይ ኳታር ወፃ ጉዳይ ሚኒስትር አቀባል ቃል ካልእ ሓድሽ ዘይንፈልጦ ተኣምር ተዘይተፈጢሩ ይብል ኣብ ቀረባ ጣይታ ነጊፋ ጠጠው መባላ ዘይቀሪ ክብል እውን ኣስሚሩሉ ኣብ ርእሱ ኣየር ክልል ኣብ ሙሉእ 24 ሰዓት ኣብ ልዕሊ እስራኤል ጀታት ድሮናትን ሰርቫይላትን ኣብ ናይ ሙሳድ እግረኛታት ዩኒታትን ሓዊሱ ኣብ ትሕቲ ቁፅር ኮይኑሎ ክብል እውን ገልጽ እዩ ኣብ መሬታ እቶም ዘለዋ መሳርሕታት ዓቕምታት ተተኮስቲ ላውንቸራትን ካብ ቦታ ናብ ቦታ ብናጽነት ከንቀሳቐስ ኣውፅያ ክትጥቀምን ኣይከኣለትን እዮም ኣሽምባይ ከክንዲ ኣምባ ዝኾና ሚሳይላት ዝሓዘላ ተወንጨፍቲ ተሽከርከርቲ ውልቀ ሰብ ስልጣናት እኳ ካብ ጥቕዓትን ቀንጸላን ክትከላኸላ ኣይከኣለትን እዮም ገሊኦም ቅድሚ ናይ ሹመት ደብዳቤኦም ናይ እስራኤል ሚሳይላትን እዩ ናብ ኢዶም ዝበጽሖም ዘሎም እቲ ውግእ ናይ ኣየር ክሳብ ዝኾነ ኢራን እቲ ናይ ባላስቲክ ሚሳይልን ሓይሊ ኣየርን ዓቕማ እንድሕር ኣብቅዕሉ ኩሉ ነገር ኣይከብቅዕሉ ዝበለ እቲ በዓል ስልጣን ኳታር ኣብ መሬት 47 AK استحنقتو شحم ملشاتات حزاء كتقر كبلوني جلس اتي قدم اب مونغو طبنجا FA 1035 جتني كخون دمايبل زي بتعمي عبينا حيل مزبعي يبل ربعي قدل نسعرات توتال ديفيت ايو زي مثلا كبلوني جلس سلازي ايران تعبيتا سيرام افاوسيا اتيو قدتو ابلولي اتعرقني محنس انتا مقربا مجمرام انتا يفتر علون ايمز علون كاب مردا زبقاسيو زي مثلا نيبل انبر السوقيلو ترى دبلوماسياوي سيركس ايخونن كبلون يقلصهم لمن جو ترامب بزعبا ازي تحاتيتم هو سمعيه كبل يملسهم تخصيطه مبال كيس فير زي خونس اب غدا ايران ناي امان مفتحم مالتوون ريل انديا زدلي كبل يقلصهم ريل اند مالتوون نترامب ايران نيكولر مسارح فصوم كم زي هلوا زرغاغص وعلي ويون خوننت مالتو كم زخونه يزغلزلهم انتس بفتيت انتس بحليم كل عينت ناي نيوكلير باغي مقتالي ازي بتدغاغامي نصور غيروايم ايران كانوت هاف نيوكلير ويبن يو زبل زلو دغاغيمو سلازي دما ايران كل عينت ناي نيوكلير حرمتاتخن عقمتاتخن بعلخي ابرعنقي نمدبنيا قوصرن كتتلن حغاخي كفتي غبريم ويدما بعلنا كنغبر الخاب نيوكلير حراك نوصكينا تبايلات حتى زلم امريكا تي ازو مفرحينا عالمنا اتي زغزفنا يوغ ماشين تبايلو صوا اوروبلان تشكامنا يوغ مركبنا بتكابي ميدل ايست كتوفر عزيز علم ازي دما حزي نابو غصو اب غعزو يزركب ترامب حزي كاب كندا مرسي ناي G7 اخيبو اقواريصون اتيوتت كلي كزحلن زحتت ناي حبار قوام مغلزات عدتات G7 ايفرمن يلوم ناب بهراوي ناي صتا كونسل سباتو اب سيتويشن روميو تاكيبو زنهم حدش معباله مالتو ون وسان كلي خليم زبل تصبيت ون كاب بزحاتو يسمع زلم كابتوم تصبيتات حدا حيل اير امريكا اب توغ ان اسرائيل حجيزو اب مكلخال ناب موطات تگبار كاتو
ወይ ምክሸጋገር ይኽእል ዝብል ዓቢ ስጋት ኮይኑሎም ለምዃኑ ለምንታይ ንኣሜሪካ ምእታው ኣገዳሲ ኮይኑ ተንተንቲ ዝስዕ ምላሽ ኣለዎም ምክንያቱ ይብሉ ካብቶም ኢራን ዘለዋ ናይ ኒውክሌር ጣብያታት ውሽጢ ክሳብ ሕዚ እቲ ዘይተነኸ ትሕቲ መሬት ከባብታት ጎቦታት ኢራን ኣብ ጥሉቕ ርሕቀት ዝተሃነፀ ኮንክሪት በዓቲ ዝርከበ ኒውክሌር ጣብዮም ኣብ 80 ክሳብ 90 ሜትሮ ጥልቀት ዝተሃነፀ መሊእኻ ንምዕናው ዘድሊ በዓቲ መፍረሲት ወንጫፊ ብጣዕሚ ረዚን ቁምብላ እዩ ናብ ከባቢ 13,000 ኪሎግራም ዝምዘን እተን መደበኛ ነፈርቲ ውግእ ከም ኮነኦ ስለዚ ኸላም ንዑ ዝሽከም ናይ ውግእ ነፋሪ ዘለዋ ድማ ብሕታዊት ኣሜሪካ ብምዃና እቲ እንኮ ምክንያት ከም ዝኾነ እዮም ዝቐምጡ እስራኤል ናይ ኢራን ኒውክሌር ፕሮግራም ብፍላይ ድማ ፎርድ መሊኣ ንምቕባፅ ናይ ኣሜሪካ ሓገዝ ስለ ዘድልያ እዩ ዝብል ብስፍሓት ዝስማዕምዕሉ እኳ እንትኾነ ብኻልእ መንገዲ ግን እስራኤል ዓርሳ ኽኢላ ዓወት ክትዓትር ዘይምኽኣላ ወይ እውን ከጸግመላ እዩ ዝብል ዓብይ ስጋት ኮይኑሎም እስራኤል ካብኡ ዝሓልፍ ክሳብ ረጅም ቼንጅ ዝበፅሕ ወይ እውን ንዑ መንገዲ ፀርግ ሽቶ ከም ዘለዋ ግልጽ እዩ ናይ ኔታንያሁ ናይ መወዳእታ ሽቶ እውን ንሱ እዩ ይኹን እምበር ማክሮን ነዚ ኣካይዳ እዚ ኣይድግፎን እዩ ኣብ ኢራን ስርዓታዊ ለውጢ ምምጻእ ዝኸብድ ብዙ ሓጋ ዘኸፍልኒ ዝብል ስኽፍታ ከም ዘለዎ እውን ይግለጽ እዩ ግን ኸም ብደጋዊ ድፊት ኣብ ሓፂር እዋን ስርዓታዊ ለውጢ እንተዘይተጋሃደ እቲ ናይ ኢራን ስርዓት ብዘይካ ናይ ኒውክሌር ሚሳይላትን ወታደራዊ ዓቕምታቱን ኣብቲ ዓዲ ይኹን ኣብቲ ቀጠና ናይ ማን መጻኢ ይህልዎ ዶም ካልእ ሕቶ ኮይኑ ኣብ መንጎ እስራኤልን ኢራንን ሻድሻይ መዓልቲ ዝቕጽል ዘሎ ኩናት ግን ሕዚ እውን ተጠናኺሩ ቀፂሉ ሚሳይላት እናዘነበ እዩ ሚሳይላት ኢራን ኣብ ልዕሊ ሰማያት ቴል ኣቪቭ ኢየሩሳሌም ካልኦት ከተማታት እስራኤልን ዝባርዑ ዘሎ ኮይኖም ነፈርቲ ውግእ እስራኤል እውን ኣብ ልዕሊ ከተማ ኢራን ካልኦት استراتيجيكاوي سرحيتات إيران متقعتات إنها كايدين زلوهم عبزغزلو ساعات زهلو حادشت مدبات هو نباخو من نبلك نخونينم سسنايو